السلام عليكم حبابي حباتي، j'espère que vous allez bien. ما نبدا نهضر ولا نستناكم تطلعوا. الحزين السلام علاه مسمي روحك حزين اخويا؟ خير، دموع القلب مفروق، الدنيا مشقك. سلام خويا، سلام وساق، السلام عليكم. علاه الدموع من كل؟ لاباس عليك؟ والله العام هذا نقول لكم الصح كان لاباس العام ابو زور. نزيد نحكي لكم الصرالي تانك اليوم. تحياتي ناس المغرب، تحياتي ليكم. غندا السلام، ربي يعطيك الف صحة وعافيه. رندا merci beaucoup حبيبه، واش راكي حبيبه؟ دوك نحكي لكم ليلة والصرالي، دوك نحكي لكم الصرالي. البنات كان ولدي راقد صباح، ولي ما يجيوه لي ماي لي ماي لي ماي، ومن بعد دخل direct في التليفون. انا كنت نهضر مع ولدي الاخر، ولدي المتزوج جا عندي وقاعدة نهضر معاه، وقاعدين نهضروا على زيت تاع الواحد les grains noirs، داك شو اسمه سينوج. voilà قاعدين نهضروا على الحبة السوداء ديك تاع السينوج. ولدي ولا قاعد يصلي tout ça، il apprend des choses et tout. انا قاعدة نعتلو بشوية tout ça، نعلي فيه بشوية. donc قاعدين نهضروا كيما هكا، ومن بعد قال لي الزيت تاع السينوج هذاك. قلت له انا عندي، جيت انا لل chambre باش نجيبه له، ونلقى ولدي قاعد لهنايا. خلعني parce que كان راقد لي هذاك في الصالون، خلعني. قال لي maman maman ton compte. قلت له qu'est-ce qu'il y a mon compte qu'est-ce qu'il y a؟ قال لي روحي تشوفي. بقيت نشوف نشوف شوف. المهم بنات وخدوني في البنكه، شراو ب la carte تاعي، شراو بها des jeux، des courses، des vêtements، كومونداو من les sites، des sites هكا كومونديو بهم ب la carte تاعي. la carte تاعي bleue elle était piratée. ضربوني à peu près في 600 euros، à peu près 600 euros. donc ما يقدروش يديروا، يقدروا يضربوا بعيد، parce que انا يعني la banque تعطيني 600 اورو، تسلف لي 600 euros c'est tout tous les mois. donc ما قدروش يضربوا بعيد، فهمتوا؟ voilà وصرالي في opposition. Je l'ai fait déjà ma chérie، je les ai appelés. درك الكارطه تاعي حبسوها، donc قالوا لي نبعثوا لك كارطه اخرى 5 ou 7 jours قالوا لي. Voilà donc نبقى الشهر هذا بلا والو بلا والو. Heureusement خلصت لواحد الكرا تاع الدار، qu'est-ce qui compte pour moi. Après le reste باش ناكل الله اعلم. اس ا bonjour ma chérie. بنتي ضربوا لي ال compte تاعي، بيراتاو لي الكارطه تاعي. ربي معاك بنت عمي صبا، ميرسي ان شاء الله. معليش حبيبتي سلامت راسك، merci beaucoup ليلى. شو très belle، merci beaucoup ma chérie. كيندير سلام. Voilà ضربوا لي ال compte تاعي. Faites attention البنات على ال compte تاعكم، parce que moi j'ai commandé des choses هكا. Ah oui c'est vrai. Oui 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 oui. Je suis pas la première personne. ربي يعاودك ان شاء الله، ربي معاك ان شاء الله. باش نكمل الشهر j'ai pas un centime البنات باش نكمل الشهر. هادوك نندب وجهي، نندب حناكي، نندب نعشي هو. نخرج mais une merde نطيح فيه واحدة اخرى. لا اله الا الله محمد اصلا. انا نقول لكم صح، يعني ما لقيتش واش ندير في marché l'assurance. La banque تاعي elle est fermée aujourd'hui، فهمتوا؟ Elle est fermée aujourd'hui، donc demain تحل ونعيط لهم. Je vais faire marcher l'assurance, mais ça va prendre du temps. Mais en attendant, comment je vais faire l'assurance? La banque te rembourser. Oui, mais ça va prendre du temps. Pas de gros mots. Maxique, j'ai pas de gros mots. Moi aussi, ça m'a fait déjà arrivé. Moi aussi, ça m'a déjà arrivé, mais ma banque, ils m'ont remboursé. C'est bien, Rahma, c'est bien. Merci, ma chérie. C'est remboursé, c'est bien. المهم, faites attention على رواحكم. Tu peux avoir un remboursement jusqu'à 300. Je l'ai déjà fait. De toute façon, même la copine تاعي قبيلاتك قالت لي انا تانك هما تاعها. شوفوا واش جاروا لها البنات، سمعوا مليح واش جاروا لها. شراو des billets تاع l'avion، des billets تاع l'avion، فهمتوا؟ وعيطوا لها، قالوا لها، حسبوا رواحهم c'est la banque، قالوا لها كاين واحد ال fraudage، كاين واحد الناس راح يشريو des meubles، راح يشريو des meubles boulangère، راك تعرفوا هذوك les magasins. Donc هي la banque اي تبعت لك واحد ال numéro وبعتي لنا ال numéro هذاك اللي بعثت la banque. هي مسكينه sur le coup ما فاقتش، sur le coup ما فاقتش، عطاتهم ال numéro هذاك، عطاتهم ال numéro et après باش فاقت. Donc كومونداو، شراو les billets تاعهم والسلام عليكم، voilà. بصح par contre هي ils l'ont pas remboursé. Tu as déjà cliqué sur un site frauduleux؟ والله البنات نقول لكم واحد الحاجه، انا نشري ديما من عند Shein ولا امازون، يعني c'est des sites sécurisés. انا شاكه في Express. Express ديك المره، la dernière fois اللي كومونديت بها ال perruque، mais ça remonte، ça fait عندها واحد 5 شهور ولا un truc comme ça، commandé une perruque 40 euros, un truc comme ça, c'est tout. يعني دركا توداني ما تحشمش، ما تحشمش. Non, parce que elle a fourni le code de confirmation. Oui, Mariam, oui. Voilà. احشموا رب العالي، احنا في العواشر، احنا في العواشر. انا قبيلاتك حضرت في واحد live، نقول لكم صح، j'ai bloqué la personne، ما قدرتش نسمع، والله ما قدرت نسمع يا البنات. تعرفوا واش هو النخاسه؟ ها روحوا tapez dans le compte sur Google تعرفوا شنو النخاسه. عبالكم y a des femmes jusqu'à maintenant، نساء مازالوا قاعدين يتباعوا، فهمتوا؟ فهمتوا؟ مازالوا نساء قاعدين يبيعوا فيهم، يبيعوا فيهم في سوريا وفي العراق وفي الكويت وفي السعودية، ربع دول مازالوا يبيعوا نساء فيهم، فهمتوا؟ Y a des femmes qui témoignent. وحده مسكينه هربت لها وجات تحكي، imaginez ما حنوش فيها، باعوها 20 مرة باعوها، فهمتوا؟ شوفوا انا الاسلام تاع داعش هذاك ما نسحقوش انا، فهمتوا؟ ما نسحقش الاسلام تاع داعش، فهمتوا؟ كيما الوهابيين هذوك تاع السعوديه، هما متبعين الوهابيين، هما الوهابيين. وش اسمه، عبد الوهاب بن رستم، هما الامام هذاك، الامام هذاك هو comment dire، هو محللهم قدان حاجه، يعني تشربوا من الخمر قليلا، تزنيو يعني ما كان حتى مشكل، تبيعوا في العباد، يعني العبيد يعني عندهم يجيبوا خدامات، والخدامات هذوكا يروحوا يبيعوهم هما الناس، وعندهم حلال عادي normal، فهمتوا؟ Donc faites attention، faites attention على روحكم البنات et tout، ومع من تتعرفوا في المواقع التواصل هذيا، parce que الدنيا راهي ما تعجبش. روح ولدي، روح روح روح. انا عندي عقلية française، فهمتي؟ عندي عقلية تاع قور، فهمتي؟ انا كنت نسمع في واحد ال live درك، j'étais dégoûtée، طالعين يهضروا بواحد la méchanceté على les femmes. واحد دخل وانايا وكنا نحكم مرتي مع راجل ونقتلها ونقتلو، parce que دي كل واحد لقى مرتو مع راجل اخر ونقتلها وعادي و normal، ويهضروا نهار كامل يمنشروا في النساء ويمنشروا في النساء ويمنشروا في النساء. وا c'est bon، ماني esclave تاعكم. قلنا لكم ماناش حابين نتزوجوا، تسالونا؟ ما تسالوناش، ماناش حابين نتزوجوا. الرب العالي، بالسيف؟ مش بالسيف، حابين نقعدوا وحدنا بلا ما تضلوا تبلوا فينا. وقال الله وقال الرسول، قال الله وقال الرسول، غير كي تجي في الزواج والمرأة وما نعرفش. رب العالي، لقيتيها مع راجل، يا الطلاق، ربي حل الطلاق. علاه قال لكم تقتلوا المرأة؟ ما عندكش ال droit تقتل المرأة. ما تلقاها مع راجل ما عندكش ال droit تقتلها. c'est bon، السلام عليكم، au revoir. هي خامجة، هي خامجة، on s'en fout، parce que كون جات مراة ما دير الشيء هذاك، تروح تطلق ودير واش تحب. mais bon، طحتي في وحده كيما هكا، نسا كل، on est pas toutes pareilles. donc السلام عليكم، تطلقها والسلام عليكم. لا راح تقتلها وانا نقتل، c'est pas، sinon مانيش راجل. لونا، merci beaucoup، merci عمري. sinon مانيش راجل، c'est pas مانيش جزائري، sinon. ها علاه ما تلقاوش النساء؟ هاو على عقلية هديه، على عقلية هديه. وانا ماشي اشتاكوست و je préfère انا نبعث الدراهم تاعي في البلاد، c'est mieux. لا تديك المراة دي واش تندب بيك هذه المراة وما تهبطش ال parc تلعب مع الولاد، تقعد في الدار تاع. لا حبس، دايرين حبس النساء هذوما. ها دوك نولي انا نطاكي درك في الناس هذوما اللي قاعدين يهضروا كيما هكا. لا وشي هذا، وشو الارهاب؟ احنا عشنا عند الارهاب الرب العاليه. او بعد يقول لك ما نزوش، ما نزوش، ما تسالوش الناس. حاب تروح تخدم كواغطك خويا، روح دير كيما انا، روح تميزر كيما انا، السلام عليكم، بلا ما تضحكوا على بنات الناس. مش حابين يتزوجوا نسا، ما تسالوهمش، ما يزوجوش، ما يزوجوش. انا تانك غدوه كنت تقول لي تحكمني القردة، انا في الراس تاعي انا غدوه تانك ونحب نتزوج، نروح نتزوج مع راجل انا اللي يهنيني في حياتي. انا عندي عقلية تاع قر، نحب نروح انا راجل انا حنين، راجل اللي يجيب لي بلاطو في السرير تاعي. انا حابة نتمتع، انا كش واحد يسالني. ما تهضرليش خويا بالدين، الدين تبقوا على روحك انت، تبقوا على امك، تبقوا مش من دين تاعكم، مش تعرفوا من دين الرب العالي. يعطوا تشربوا كل كاشيات، كاشيات كلها. الدين تاع الاسلام قال لكم شربوا الكاشيات، قال لكم بيعوا نساء، قال لكم ما نعرفش هو. ها إيه، خطيونا من الشيء هذا. هاي c'est bon، سلام خالتو نسيم، سلام خويا. الو ميلا، سلام. تونس.